السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيت ندير فيديو توضيحي نحطه في اليوتيوب، parce que انا تاني كنت حاصل باش نحوس على هذا المطعم الجزائري اللي في شارع غزة الجميزة. على كل حال، شارع غزة هاوليك منها مسجد الجن وفندق عرائك وكذا والمعلات. Bon، تجو من الحومة هذه لهنا، تجو لهنا فندق فجر البديع 2 ولا 6، هذه 6، راكم فاهمين؟ هاولي فندق الفجر البديع، شغل juste كيما الفندق هذا في فجر البديع، كاين واحد الحومه صغيرة كيما محبة العزه. باش نوضحها لكم، لانه انا تاني كنت حاصل حتى ما حوست عليه في اليوتيوب ما لقيتوش، سمح نحط هذا الفيديو في اليوتيوب. Bon، ردوا بالكم بغيت تقطعوا الطريق. على كل حال، انتم حتجوا طاكسي ولا تجوا في حتجوا في طاكسي ولا تجوا في الكار. المهم، هاوليك الفجر البادع 6. عندك هذول اليمانيين اللي يبيعوا الهدايا والخردوات. عندك هاوليك صالون الفا للحلاقه، on sait jamais بالك تجو ولا ça dépend تلقاه مفتوح ولا مغلوق. هاوليك كاين صالون للحلاقه، هاوليك تدخل في الحومه هذه. عندي واحد الاخ ما نتلاقى معاه. هاوليك الاخوة الزينين تاعي. اي والله لا. السلام عليكم.